قضية مهمة جدا في الدوري الإنجليزي، ممكن تغير تاريخه ومستقبله. قضية تتعلق ب 115 تهمة موجهة لنادي مانشستر سيتي، انتهاك قواعد الربح والاستدامة. هذا هو عنوان التهم في حلقتنا اليوم. راح نتكلم عن هذه التهم وليه مانشستر سيتي هادي قوي وكأنه واثق من الانتصار. قبل ما نبدأ الفيديو نصلي على سيدنا محمد واشترك بالقناة وفعل الجرس ليصلك كل جديد. كلنا عارفين ان المنافسين نفسهم يتعاقبوا، نفسهم الفريق يرجع شوية لورا، لان مانشستر في اسوأ احواله لما يخسر لقب الدوري يروح فايز 1 أو 2 أو 3 أو 4 على التوالي، لان رؤيته الافضل وكمان عنده خبرة، وكمان من اغنى الاندية في الدوري الانجليزي، يقدر يشتري اي لاعب محتاج. وبعد ما تم خصم 10 نقاط من نادي ايفرتون اصبح هناك متطلبات اكثر بتسريع العقوبة او التحقيق مع نادي مانشستر سيتي وانهاء القضية. وصلت لمستوى مجموعة من مشجعين ايفرتون اطلقوا طائرة فوق ملعب الاتحاد اثناء مباراة مانشستر سيتي وليفربول، وطلبوا فيها عقوبة مانشستر سيتي، يعني هم موافقين يتعاقبوا بس غيرهم يتعاقب. وجوارديولا ليه تصريح واضح: حتى الآن نحن أبرياء وأعرف أن الجميع يريد معاقبتنا. خلينا ندخل نفهم العقوبات ونفهم ليه مانشستر سيتي بتصرف بهدوء كامل. في فبراير الماضي أصدرت رابطة الدوري الإنجليزي الممتاز بيان قالت فيه إن في 115 تهمة هتوجهها لنادي مانشستر سيتي، والتهم تتعلق ما بين 2009 2018 تحت عنوان انتهاك القواعد المالية. بعدها تعلق بطريقة دفع رواتب المدربين ما بين 2010 2013 ودفع رواتب اللاعبين في موسمين 2011 2012 2015 2016. كمان هناك تهم تتعلق بتضخيم الموارد المالية، يعني لما يكون الدخل 100 مليون يسجل 120 مليون. السبب الأول اللي مخلي مانشستر سيتي مرتاح حتى الآن لأن معظم هذه التهم كسبها لما راح لمحكمة التحكيم الرياضي، وذلك خلال مواجهته الشهيرة مع الاتحاد الأوروبي لكرة القدم. فإدارة مانشستر سيتي بتشوف إن معظم هذه التهم قائمة على الشك وليس اليقين، مفيش فيها دليل، وهي أكثر افتراضات بدأها ربما بعد التصريحات الإعلامية والتسريبات الصحفية. مانشستر سيتي حافظ على هدوءه رغم تقارير إعلامية بتخوف، مثل BBC قالت هذا أكبر عدد تهم في التاريخ، من الصعب تشوفه بينجو، والإعلام كله مبشر الأندية الأخرى بعقوبات قاسية. وإيه هو كان رد مانشستر سيتي؟ قال: أنا برحب بالتحقيق من قبل لجنة مستقلة تنظر بالحياد في الأدلة المقدمة ضدنا، وبالتالي الآن القضية ما بين البريم ليج ومانشستر سيتي ولجنة مستقلة، وهذه اللجنة بتعمل اجتماعات سرية ما بين الطرفين إلى فترة طويلة، واللي بيزيد من قوة موقف مانشستر سيتي حتى الآن. وإن إنجلترا ناوية تصدر قوانين تتعلق بحكومة كرة القدم، وبالتالي رابطة الدوري الإنجليزي مضطرة تثبت لحكومة إنجلترا إنها قادرة تدير الدوري دون ما تضطر كل شوية تجيب لجنة مستقلة تحقق، وإنها عارفة تدير أمورها بدون إشراف وخبرات إضافية. وبرضه اللي بيزيد من الثقة في مانشستر سيتي إنه معظم التهم قديمة، بالإضافة إلى إدارة النادي من اليوم الأول كانت تعرف إن هذا الدوري صعب إداريا ودوري احترافي، فمن الاستحالة ارتكاب أي خطأ تؤدي إلى عقوبات كبيرة. ربما كانت سرعة نهوض النادي، سرعة سيطرته، جعلت البعض يحاول يخترع قصص، وده اللي خلى بعض المراقبين يتوقع ان الاعلام مبالغ شوية في حجم القضية، وان صعود السيتي للقمة كان تدريجيا من 2008 حتى الان. ليه؟ لان كل شوية بتقدم شوية، وبالتالي توقعوا لو وجد في اي لحظة من اللحظات مخالفة مش هتكون مخالفات جسيمة. فمانشستر سيتي من المشاريع الكبرى اللي صعدت على مراحل، وكان في تقارير مؤخرا من الصحف الإنجليزية بتخليك تميل لفكرة إن مانشستر سيتي على الأغلب رغم كل هذه التهم بيطلع بأقل الأضرار. التقارير بتقول الحكم في القضية سنة 2024 أو كمان ممكن يكون في 2025، يعني بعد موسمين. وكده تتأكد بشيء واضح إن اللجنة المدعية ما عندهاش أدلة حاسمة تخلي الموضوع يخلص في يومين يعني. وده كان سر بيان مانشستر سيتي: ورونا الأدلة اللي عندكم عشان نخلص القضية. فكده الرابطة ما عندهاش أدلة كافية تخلص الأمور سريعا، وهذا بيزيد بقناعة كثير من الخبراء الماليين إن الإعلام الإنجليزي بيبالغ في القضية، بيخلق قصة عشان الناس تتكلم فيها. كان معاكم حسن عبد الحليم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.